صباح الخير البنات، شنا نهاركم طيب، شنا نهاركم سعيد، شنا نهاركم دقلة وحليب يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هذا روتين جديد، فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم، بسيط جدا. البارح لحد هذايا ما الدنيا باردة شوية، فما شوية ريح والكل هكاكا، لميت من فوق الفوق حسيلو. انتوما شنو احوالكم؟ ان شاء الله اموركم في خير، ان شاء الله اموركم في نعمه، ان شاء الله الناس الكل في خير وتحمد الله وتشكروا يا ربي. حاسيلو قمت الصباح، شربت قهيوتي والكل ولميت الدار، الفرش. ما هو هذا كان بالطول، قالك لا رجعوا لي هكا باش نجم نتفرج بالكدا في التلفزة. حطيت الطاولة هني، قالك لا هذا دخلها للكوجي وجيب لنا الطاولة الصغيرة، ماذا بيه الدنيا فارغة. حسيلو هاي لميت وخملت الدنيا وكله، حطيت الفطور يطيب على روحه، سلة سلة على الغاز، طيبت كسكسي ودخلت عندي برشا صابون، برشا برشا برشا، تلمتاع قداش من نهار ومع دوشنا والكل كهو. هاي توكلت على ربي واستغفرت وكله، ودخلت للدوشة، حطيت الماكينة تخدم، عديت الخيط نتاع التلفزة، سكرت التلفزة سامحوني، وخذيت الخيط قلت هاي مادام الطقس مروح شوية بارد هو لما حال وريح والكل، لما خلنا نغسل نتاعنا نشورهم الريح هكا هاو. توكلت على الله وحطيت هاك الصابون نغسل فيه، حسيت نقولك نود نود نود، لميتو معنينيش سلم ربي وكل ماكينة الحمد لله يا ربي. مالا كنا قبل على القصعة تبدا ساق منا وساق منا والصابون الاخضر يا حسرة، دي حاسي لكل وقت ووقته، اللي دين تو ما عادش هكا. هنا حطيت نعصر فيهم اقصى درجة باش يدوب ينفضهم الهواء، ينفخ عليهم ولا شي، قلت ينفضهم يشدوا رواحهم. حسيلو ما جات ما فطرنا وما لميت وكل، وباش تبدا تنكت هبطهم نلقاهم شايحين، غير ما شعلتش ال réchaud انا ولا راني سخنتهم شوية، اما شايحين. حسيلو تو تراهم ما هبطهم ياك. هاو شنو اموركم انتوما؟ نشكر الناس الكل، الناس الكل اللي تدعم فيا واللي تتفرج فيا واللي تعمل لي commentaire مزيان كيفهم هما، واللي تعمل لي abonné، حاسيلو الكل سميتهم، واللي دخلوا لي جدد، بارك الله فيكم وكثر خيركم، ان شاء الله الكل في ميزان حسناتكم يا ربي. حتى الكلام ربي عليه. هنا هاني خرجت نشرته هنا، خايفة على التليفون لا يتيح لي في الهواء. حسيلو هو بعد الفطور وكل دخلت لبيتي، يا لالا نقضتها بالقدا، هي نظيفة اما هزيت الفرش الفوق، عندي برشا خاطر الفرش ما واطي هو، كنصت تحته والكل لميت هكا. هنا نوري فيكم الشارع شي يجيب وشي يحط مك الريح، بخصوص قدام داري تكنس ولا ما تكنسش بنتي. اخر ما تعرف حطوا لي حاشيكم عجله نتاع كرهب ولا شنو تحت الزيتون برا، قلت والله وخليت، قلت اش يمني فيهم كون صغار هذوكم. عملوا هما في السلاعة، عملوا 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 بالرغم طقس بارد والدنيا سميح. تو نهار نكنسو بالكدا وهذاك نحيو بالمسحة، اغسل الساشيات والشاي يجي في ذيك دار لوزتي من غادي وناكل البنات. حبلها تنظيف ان شاء الله. هاي سيدي كملت لميت وفطرت وكل، وغسلت الماعون وكل، وجيت هنا عاد نلقاهم كلهم شاحوا كالصابون. هاي قلت انا مادامني واقفة باش نزيد نحط ونزيد نتفرج فيه الشومي يقعد لي، ما نحبش الصابون يقعد هاني نهز منه هاني نحط منه، نحب نهبطو منه يتتوى منه. يا حسرة على الصغر، انا كنت مشريته نتوي تبدا في السبت، حتى السبت ما عنديش كلهم تكسروا. تو نشري واحد اخر ان شاء الله. نبدا نهبط نحط الشكاكل في sac و، عاملك ال sac ستوش. ونحط الكرسي ونحط السبت، نبدا نتوي ونحط ندخلو متوي. يا حسرة توا اللي تندخل ما ندخلو زاد ما نتهنى، وباش نشرب قهوتي كان ما صابون متوي نجمش نغزل. قلت طيب قهوة ونترشفها والصابون فوق الجبل. هاي قلت فك علي، خنقت ساعة الصابون قبل نشم فيه مندية ولا كلهم شايحين الحقيقة. والقشور المخادد وقشور المخادد وكل ملحفة بدلتها كل ملحفة البنك، وما عندي زوز نبدل بيهم. ميت وفاني على كل فرش المحنون، ميت وفاني. قلت له وقتاش اختك تقد دارها وتهزو؟ قال لي ها مش باش تهزو. فرش امهم عنده الحق هو. ما قلت له ولدي انا برا هزو ونرجعو جريني نفرشو اللوتك القعدة العربي. قالك لا. حسيلو اللي يقول هو ذاك هو. اني هنا نتوي في الصابون. سامحوني هذا كله بعد العصر. شوف نقد فيها. حسيلو الكحة والله نقصت شوية كعملت tisane كما قالت لي عليها فوزية. تريف عملتها متى نزيد نجرب. جاب لي شوية بركة كلاتوس، قالت لي كلاتوس وقارص. كنتوي ونحط، وبعد كل حاجة نهزها لبلاصتها. نجي نرجع له هو حوايجه في الفرد نتاع ال glace نتاعو. يمي قلت لك فريب على حاله يا خيتي. نقول الله يهديه كل يوم هكاك هذاك يتخمل. وين حوايجي كيما تحطهم كيما تلقاهم. يعني هاكا نخمم نرجع في المكاتب باش يشيحوا. لقيتو ساهل هكا بالوقفة كل خير من اللي اقعد وحط فراشية على ركابك وابدا مسد وابدا سامحوني يشد الوقت. لولو هاي تتفرج في ال comique مغطية بالفراشية، باردة هي لمحة فما شمس اما باردة. في راس زاد مزال راقد. هاي قلت خنقد هذا مش مسهل فيه ربي، من البارح ما قديتوش خنقدو الصباح ونهبطو كان عشنا. في بالي تفسخ نلقاها كله اكحل. عوضت مرة اخرى من لولو جديد. انتوما شنيا حوالكم، شنيا صحتكم، شنيا اموركم؟ ان شاء الله الناس الكل في خير ونعمة يا ربي. هذاك متاع الفرش يا حسرة، تاع عنده عشرينات. كاهو ديما نحط المخادات فوق بعض باش بعد في الرجوع نلقى كل شيء ساهل، نبدا نفركس هكاك باش نلقى مخادات اخرين يمكن. ريت يشد اليد الصابون. قاعدة باقي اللوج ديما نحب المراول مع المراول وكل، قلت باش يجيني ساهل. هاو لقيت المخاط اخرين مازالت اختها زاد اللوج عليها. بالله كاني بيت نغني البارح، الصوت حالة. نهار السبت زاد ما فيه ما يتخرجش، تصب. والريح والدنيا، وقلقت وحدي، الخشيش ما فماش ولولو روحت بكري. هكاكا كلمتني سيرين يمكن بعد العصر، قعدنا نتحدثوا، قالت لي واش تعمل راك في بيتك قاعد؟ قلت لها ريتك كيما الخشاش اللي عاقبوهم يحطوهم في بيت وحدهم، انا كيك. وهو من بعد الفطور للبعد المغرب نهار السبت هذا، وشدك الكورة وشدك الكورة، هاي ماتش يوفا ماتش يجي ماتش يا ودي. قلت قال لي هاكا عندك ال portable والكلبة يا ودي، قداش من ال portable؟ قلت لها تضحك سير، قلت لها والله كالطفلة اللي معاقبك الصغيرة من البيت ما نخرجش انا هكاك. قمت عاد عملنا قهاوي هيا كملت الصابون، تهنيت عليه، ارتحت، قش عليه الصابون، هزته فوق كرامك يبدا مرمي كيكا ونغزل. هنا حطيت القهيوة طيب في قهوة عربي تغرمت بها لامت، قلت قبل رمضان باش كان قعدنا حي. هكاك احنا قاعدين وصاحب محمد جاي، يمكن كان في الجزائر، كان الله اعلم، حسيت مدلو طابلية شوكولاتة، مدلو زوز هو الحقيقة، قال له واحدة ليك واحدة للمدام. هاي قلت له كثر خيره. والله انا متاعي لليوم الصباح قلت لها لولو كان تشوف شنو مخبيت لك، وعطاها هو شطر وعطيتها انا شطر. برا قلت لها لولو اضرب عندك، يعطيه الصحة هو كثر خيره، حتى في كعبة حلوة كي تذكر كثر خيره. حطيتك القهوة واشرب قهوتك وتفرج شوية، تفرجت في يوسف الصديق وخم على العشاء. شنو الفطور؟ حتى يبنا كسكسي دوب فطور هكا، والعشاء عاد برا قلت خلينا نعمل صحن بطاطا نقليها، وعندي شوية لحم بقري هكا ترايف هبرة، قلت نعملهم قلاية زهرة وكاهو. زاد القلاية حطيتها في الكوكوت ما عادش بكري، دوب ما طاب وبعد خليتها هذا يا خوتي. وكل الكيغة هذيك ريتو يشرب الزيت خير من ال papier اللي راكي تهز بعد تحط البطاطا تحطها في الصحن. هذايا صحني انا دوب ليش حطيت، لا حطيت لا معدنوس لا بصل، دوب ليش هكا ترايف بطاطا، وهو كل واحد وصحنه. احنا تبارك الله نفطروا، انا نحب مع اللمة راه، اما هو يحب.